السلام عليكم خاوتي احبابنا ولاد بلادي بنات بلادي الفحوله الفحلات توجور. قال الامه العربيه قال الامه الاسلاميه ياسر لي برو توجور خوكم. ديديكاس قال تاعنا قال الخاوتنا واللي راه مريض ربي يشافيه ان شاء الله ويخفف عليه وربي يعطيكم الصحه ان شاء الله. وشاك ميزيلمون شاك مسلم في هذا الارض راه مضرار في صحته، ربي يعطيله صحته وربي يشافيه وإن الله مع الصابرين إن شاء الله. وجيستومون في هذا الموضوع بزاف خاوتي وخياتي سقساوني كيفاش يديروا فيزا ميديكال واللي راهم هنايا يداويو كيفاش يدوموندو تيتر دي سيجور بوغ ريزون دي سوان ميديكو لسبب علاج. بون برومييرمون خاوتي جو كونساي با باش ديروا فيزا ميديكال. انا ما نكونسييكمش باسكو ما ننصحكمش ديروها باسكو سي ترو كومبليكي، سي ترو كومبليكي بزاف صعيبه. اني نحكي للناس اللي مازال ما بداش في لو بروجي تاعو باش يدير فيزا باش يجي يداوي بوغ ريزون دي سوان ميديكو باش تجي تعالج لهنا باسكو سي ترو كومبليكي. الا ما عندكش لي رابور تاع لي ميدسان وإلا ما عندكش لانسكريبسيون تاعك في لوبيتال ولا في لا كلينيك بلوس لو بايمون دي شارج لازم تكون مخلص سوا لوبيراسيون سوا العلاج تاعك تكون ديجا عندك ان بروف بلي راك مخلص هذا العلاج بليس لي رابور دي ميدسان بليس لي زاناليز بليس فيها بزاف لا بابراس بزاف سي ترو كومبليكي. كاين الناس اللي عندهم هاد الصوالح وربي يشافيهم ويفرج عليهم ويعطيهم واش يتمنى يقدر يونغاجي في هاد لا بروسيدور مي بزاف كومبليكي. الناس اللي ما تقدرش تونغاجي في هاد لا بروسيدور وراهي مريضه وعندها مرض باش يتعالج لهنايا وما يقدرش يتعالج في البلاد، جو كونساي ديروا فيزا سياحيه نورمال تجو لهنايا دوموندو لاد ميديكال هذيك تاعهم دوموندو لاد ميديكال تروح للسونتر هذا اللي يتكفل بيك ولا لوبيتال ولا لا كلينيك ولا تجيك ساهله في كل شيء ما في التكلفه شغل ما تخلص والو ما كي تكون سور بلاص. انا نحكي لك كي تكون سور بلاص مي جو كونساي خاوتي هادو فيزا ميديكال لي الناس اللي راهي حابه ديرها والله غير سخي نصيحه في وجه الله. ابري كل واحد يدير واش راه حاب، كل واحد يدير لا بروسيدور اللي راه حابه هو. مي نصيحه في ود الله جماعه اللي راه حابه تونغاجي في دوموند دو فيزا بور ريزون دي سوان ميديكو باش تجي تعالج والله غير كومبليكي. هاد لا بروسيدور سي تري كومبليكي فيها لا بابراس بزاف. واني قلت لكم لازم ديروا فيزا سياحيه نورمال توريستيك وتجي لهنايا ودير لي بروسيدور تاعك وتعالج هنا سي ميو. بالنسبه للناس اللي راهي لهنايا وسقساتني كيفاش ندوموندي تيتر دو سيجور ولا كيفاش يقولوا ولا ان ريزيدونس طومبورير ما يعطولو ريسي بي سي ولا ريزيدونس ولا الكارطه تاع العام ولا بور ريزون دي سوان ميديكو لاسباب لانه راه يعالج. بون برومييرمون لازم يكون العلاج ولا المرض تاعك اللي قدروا ربي سبحانه والله يعافي ويشافي ويعطي الصحة لكامل المسلمين إن شاء الله وربي يحفظ كامل المسلمين. لازم تكون هذاك المرض ما يتعالجش في بلادك الأصلي سواء ان الجيري سواء ان ماروك سواء ان تونيزي سواء بارتو. لازم مهم هذاك المرض العلاج تاعو ما يكونش كاين، يكون مرض غاغ ما كانش العلاج تاعو في البلاد، العلاج تاعو ما يكونش كاين في البلاد تقدر دير لا بروسيدور وابري يقدروا يديروا لك الكيت سما كي تكمل هاك درت هاد لا بروسيدور وهذا المرض ما يتعالجش في البلاد ابري راك ديت لو بروميير ريسي بي سي بور ريزون دي سوا ميديكو بديت تعالج وراك تعالج وعندك معطين لك ورقه باش تقعد هنايا بطريقه شرعيه ريغلو سير لو تيريطوار فرونسي. ما تنساش بلي كي تكمل مده العلاج يخرج لك الكيت وي هما هذه هي الحاجه اللي مشي مليحه معاهم يخرج لك الكيت يقدروا يعطوا لك الكيت خلاص داويت
سي بون كملت، راك داويت، راك جيت هنايا، نعطينا لك لي بابي باش تقعد باش تداوي، داويناك باطل. كي تكمل مدة العلاج يقول لك راه هبط للبلاد، يخرج لك الكيت. هذه هي خاوتي. سما شغل لازم المرض هذاك ما يكونش يتعالج في البلاد. الجماعه اللي راهي حابه دوموندي تيتر سيجور بور ريزون دي سوان ميديكو، والجماعه اللي راهي حابه دير فيزا بور ريزون دي سوان ميديكو من البلاد، لا بابراس لي ترو كومبليكي، لي ترو ديفيسيل، بزاف صعيبه. ماشي راني صعب لكم فيها، لا نو جامي دلافي، راني نوريكم باش كل واحد يدير حسابه. باش كي تجي هنايا لازم تعرف باللي المرض هذاك ما يكونش يتعالج في البلاد باش تقدر دوموندي لو تيتر دو سيجور. وكي تجي راح دير دوموند دو فيزا بور ريزون دي سوا ميديكو، لازم لا باباراس تكون عندك، لازم يكون عندك دي زاناليز، لانفيتاسيون، لازم تكون خلص سوا لا كلينيك، تخلص لي شارج، لازم لك بزاف دي بروف في الدوسي ميديكال، باسكو لو دوسي ميديكال لازم لك بزاف دي بروف. دوسي دي ميديكال تاعهم هما اللي مدوموندينو دايرين فيه بزاف لا باباس، باسكو الدوسي ميديكال كي دوموندي فيزا بور ريزون دي سوا ميديكو ما يعطيكش 15 جور ولا 10 جور ولا راح تداوي، يعطيك مده طويله شويه. هو باش يعطيك مده طويله لازم يحسب برها، ولازم يعييك، ولازم يدوموندي لك لي بروف، ولازم بزاف صوالح. هذه هي خاوتي. بون كونسيرنون الناس اللي راهي هنايا هذيك تاع باش تعالج خاوتي، لا عندكم ان ميدسان تريتون ولا لوبيتال ولا لا كلينيك ولا لا راهي يتبع فيكم، لازم تفهموا واش كاين في لو دوسي ميديكال تاعكم، باسكو يقدر في اخر لحظه يشوكيك، يقدر في اخر لحظه يقول لك مسيو ولا مدام سي بون ما عندك دوكا ما عندك ما تعالج، سي بون فوتر دوسي ميديكال الي ساتوري، غلقناه، سي بون راك عالجت. يكونتاكتيو لا بريفيكتور تخرج لك لو كيتي لو تيريتوار فرونسي. هذه هي اللي لازم ديروها في بالكم خاوتي، وهذه هي اللي حبيت نفهمكم فيها باش ما يغلطكم حتى واحد، باش يكونوا على بالكم بكل شيء. والجماعه اللي سقساتني، واحد سقساني قال لي سون بابي مش راح يقدروا يتزوجوا باسكو راح يديروا واحد القانون جديد وهكذا. قلت له خويا باسكو هذا القانون الجديد شغل بروبوزاوه برك، و امبوسيبل يمشي و امبوسيبل يكون خاوتي. الحراقه اللي راهم سون بابي جامي يمشي هذا القانون تاع اللي حراق il peut pas se marier avec un conjoint français، ما يقدرش يتزوج مع وحده فرنساويه، وما يقدرش يدير معها لي بابي، لازم يهبط للبلاد ويعقد في البلاد ومن بعد يدوموندي غروبمون فاميليال سما سي ترو كومبليكي. سما راهم حابين يديروا بلي يودي انسان اللي حراق ما عندوش الوثائق هنايا ما يقدر يتزوج، ما يقدر يدير والو، ما يقدرش يسقم وراقو، ما يقدرش يسقم الوضعيه تاعو، وما يقدرش يتزوج مع ان كونجوان فرونسي. بون هذه لا علينا باسكو هذه خاوتي ما تصراش. كاين دي زاسوسياسيون، كاين جمعيات، كاين حقوق الانسان، كاين دي زافوكا، كاين بزاف صوالح، كاين دي زيترونجي خدامين في بلايص وما يخلوش هذا البروجي يمشي ولا هذا القانون يمشي، هذا امبوسيبل. هما بروبوزاوه والعلم لله، هما غير بروبوزاوه في البرلمان تاع فرنسا، بروبوزاوه وما يكونش ان شاء الله بربي وجامي يصرا، باسكو جماعه خاوتي اللي سقساوني تاع باري راهم بزاف مقلقين. واحد راح يبدل، كل واحد راح بيروح لالمان، واحد راح بيروح لفرنسا، واحد باسكو الهضره تمشي هنا، الهضره تمشي لهنايا، والناس الله غالب مساكن، شغل كل واحد يخبب على روحه، كل واحد واش كتب